لقد تقولب حال العرب اليوم، تركوا الفاكهة وأكلوا الثوم. حمل واد ونادى يا قوم، فأجابوه بالسراطوس وهم لا يحسنون العون. وهو واد أفكار الغرب الذي فزق عقل العرب، ومنهم مودة السخط بالتبرج في الشنط. يا نساء العرب اتركوا المكياج والعكارة ونتف الحواجب والششوارة، وتجنبوا للنت العين إنها عوارة، واسألوا الله زوجا صالحا لا صاحب سيارة. ودعنا الحياء وقلنا له تهلا، فعجبنا المنظر ورضينا بالمدلة. ولكن هناك من قال كلا، والله إني شاد الحلة. فعملوا له هيدا لأنه كان تحت شعاع القيلة. قال الديك يا دجاجة صيحي، فإني أسمع صوت الريح يهنئ العرب بنجاحهم في مجال الغناء والشطيح. تخلينا عن مبادئنا وتركنا الدين، واتبعنا ديك ولاد الذين. والله في الحيط وفينا، ولكن ماشي بزز منا احنا اللي بغينا، وبهم نقتدي ماشي احتندب شحال هادي. عنهم فقط نتكلم ومنهم نتعلم. فأين حضارتنا؟ وأين ثقافتنا؟ وأين لهجتنا؟ وأين لباسنا العربي؟ الكل بالطوب والتشويكة، لقد اتبعوا الغرب وأمريكا. من منا يهدر؟ من منا يهدر؟ فالعدو منا يسخر. العدو يخطط ويتحرك، وأنتم تشوفون وتضحكوا. فما المضحك الآن؟ فما المضحك الآن؟ العربي قد عانى. يا رجال العرب زيروا الصمت، فإن أمامكم روانا والوقت قد حان. فإذا احتجتموني ها أنا عربي شديد الهروب، أنا مطيرة الصباح إلى الغروب. فيا لا شوقي أن أرى العرب أمة الفوق، والعدو من أصحاب التحت. السفلي سلطان